كان مشوار جد صعب وثقيل. كان الدراسة طبعا، القلق، التوتر. طبعا في نفس الوقت الصلاة والدعاء باش يجي التوفيق من عند الإله، والحمد لله توصلت لنتيجة ممتازة. الوالدين خاصة، ولكن كل عائلة عامة، المؤسسة طبعا، وكل الأشخاص اللي نعرفهم سواء من قريب أو من بعيد ساهموا في النجاح اللي حققته. شنو التخصص ديالك؟ بالنسبة للتخصص مازال ما عنديش فكرة مخصصة يعني، مي في الأول كنت حابة ندير الطب قبل ما نشوف المعدل يعني، مي دوكا يقدر يظهر لي خيارات أخرى اللي بالك نقدر نختارها. واش هي الرساله اللي توجهها للوالدين؟ الرسالة اللي نوجهها للوالدين، الوالدية طبعا نشكرهم على الدعم اللي عطوه لي، والجميع الوالدين انهم يكونوا مع اولادهم خاصة في هذه السنة لانها جد صعبة، والدعم المعنوي جد مهم بالنسبة للتلميذ.